نكملو لا فيديو ديالنا. بالنسبه لزد افكتيف ديال اف بلس، دونك بالنسبه لاف كان في الاخر عندها 7 ديال الالكترون، غنحيدو لها الكترون باش تولي عندنا اف بلس، دونك غادي يبقاو عندها 6 ديال الالكترون. دونك 1 2 3 4 5 6، والاس 2 فيها 2. دونك الا بغينا نحسبو زد افكتيف ديال اف بلس 2 اس 2 بي، يعني ناخدو الكترون واحد من هنا، دونك غادي يأثروا عليه جيرانو شكون هما، دونك 5 اللي بقاو كاملين غادي يأثروا عليه. دونك هي زد موان دونك زد موان 5 2 اس 2 بي sur 2 اس 2 بي بلس 2 ديال 1 اس 1 اس sur 2 اس 2 بي اللي هي 11 ناقص 5 فاكتور 2 اس 2 بي على 2 اس 2 بي même groupe. Donc 0,35 plus 1S sur 2S 2P. Donc le niveau اللي قبل منه. Donc 0,85. نديرو l'application numérique. Donc Z ديال F هي 9. Donc الخارج هو 5,55. كيعطيونا السؤال اللي موراه نحسبوا لينيرجي كوريسبوندونت ديال كل وحده. لا غولاسيون شنو هي؟ لينيرجي كوريسبوندونت هي زد افكتيف او كاري على ان ايطوال او كاري فوا او ديال ان اش ديال 3 اس. شنو كانت عندنا 3 اس لقيناها هي 2.2، دونك 2.2 او كاري على ان ايطوال او كاري. هاد ان هادي ردوا البال لهاد ان، راه ماشي ان ايطوال، ان ايطوال. دونك هادي ان ولكن هادي ان ايطوال. كيكون عندنا واحد الطابلو لتحت فيه بحال هكا مكتوب هنايا ان ومكتوب هنايا ان ايطوال، وهنايا كاتبين الا كانت عندك ان كتساوي 1 ان ايطوال كتساوي 1، الا كانت عندك ان كتساوي 2 ان ايطوال كتساوي 2، الا كانت عندك ان كتساوي 3 دونك ان ايطوال كتساوي 3، الا كانت عندك ان كتساوي 4 دونك ان ايطوال كتساوي 3.7، وهي غادا. دونك الا كانت ان ايطوال كتخالف ان كيعطيونا الطابلو. دونك هنا ان كتساوي 3 ان ايطوال كتبقى هي 3 ما كتبدلش، دونك 3 او كاري او ديال ان اش هي ناقص 13.6 الكترون فولت كتساوي. نديرو التطبيق العددي بنفس الطريقه كنلقاو هادي، وبنفس الطريقه كنلقاو هادي. هذا هو السؤال اللي كانوا كيوجدوا لينا قبل باش يطرحوه لينا. هادشي علاش حسبنا لينيرجي ديونيزاسيون وحسبنا زد افكتيف. قالوا لنا كالكولي لينيرجي دو لا بروميير ايونيزاسيون ديال الصوديوم
و ابري نعاودو نكالكوليو لينيرجي دو لا بروميير يونيزاسيون ديال الفليور اف. لينيرجي دو لا بروميير يونيزاسيون، اول حاجه كنكتبو المعادله بالنسبه للصوديوم ان ا. المعادله شنو هي؟ هي ان ا كتعطينا ان ا بلس ان الكترون. هذه هي لا بروميير ايونيزاسيون. دونك لينيرجي دو لا بروميير ايونيزاسيون هنا نرمزو لها ب اي واحد ديال ان ا كتساوي لينيرجي ديال ان ا بلس ناقص لينيرجي ديال ان ا. كنعرفو ان ان كتساوي 11 زد ديال ان ا كيساوي 11. دونك ان ا الكونفيغوراسيون الكترونيك كتكتب على هذا الشكل 1 اس 2 2 اس 2 2 بي 6 3 اس 1. دونك نديرو الرسم ديالنا. دونك هنا عندنا وحده 3 اس 2 اس 2 بي عندنا 8 و 1 اس عندنا 2. دونك لينيرجي ديال ان ا هي المجموع ديال ليزينيرجي ديال هادو كاملين. هي لينيرجي ديال هذا زائد لينيرجي ديال هذا زائد لينيرجي اللي كاينه هنا. لينيرجي اللي كاينه هنا شنو هي؟ هي واحد الكترون واحد في لينيرجي ديال 3 اس، واحد في لينيرجي ديال 3 اس زائد 8 اللي كاينين في 2 اس 2 بي زائد 2 اللي كاينين في الان اس. لينيرجي ديال ان ا بلس ان ا بلس ان ا بلس راه هي ان ا، ولكن في الاخر غادي نحيدو لها الكترون واحد. هذا غادي يمشي ليها، يعني ما غيبقاش عندها. يعني لينيرجي ديال ان ا بلس هذا ما عندهاش. دونك عندها 8 ديال لي زينيرجي ديال 2 اس 2 بي زائد 2 ديال لي زينيرجي اللي كاينين في 1 اس غنديرو الفرق ديال هادو على حسب التعريف اللي عندنا. الفرق اللي عندنا هو هذا. دونك كل وحده غنحطو القيمه ديالها. دونك هادي 8 او 2 اس 2 بي ديال ان ا بلس زائد 2 ديال 1 اس ان ا بلس ناقص 1 او ديال 3 اس ديال ان ا. هادي غنحطوها هنايا. الاختلاف في هاد الحاله كاين غير في الاخر في 3 اس. قبيله لقينا القيمه ديالها هي ناقص 7.31 مع هاد الناقص اللي عندنا هنا. دونك كتولي القيمه ديال لينيرجي دو لا بروميير يونيزاسيون ديال ان ا هي
زائد 7.31 إلكترون فولت. بنفس الطريقة غادي نلقاو ديال الفليور F مع F بلس. كنديرو F كتساوي F بلس بلس ان électron. Donc l'énergie de la première ionisation ديال F هي l'énergie ديال F بلس moins l'énergie ديال F. كنديرو la configuration électronique ديال F. عندنا Z de F égale à 9. Donc à 1s2, 2s2, 2p5. Donc هنايا 2s 2p فيها 5، 1s فيها 2. دونك E ديال F هي 5 ديال الانرجي ديال 2s 2p بلس 2 ديال الانرجي ديال 1s. وبالنسبه للانرجي ديال F بلس غنكونو حيدنا لها الكترون من هنا، يبقوا هنا عندنا غير 4. دونك 4 هنايا بقاو عندنا 4 وهنا 2. دونك هي 4 2 2s 2p ديال F بلس زائد 2 الانرجي 1s ديال F بلس. وغادي نديرو الفرق ديالهم. هنا درنا الفرق ديالهم. المشكل عندنا هنايا في الاخر، ولكن في الان اس ما كاينش حتى مشكل. دونك الانرجي هادي كتساوي هاد الانرجي، دونك ممكن نسامبليفيو. غتبقى عندنا هاد النتيجه هادي. ديجا حنا حسبنا 2s 2p ديال اف بلس و 2s 2p ديال الاف. دونك وحده غنضربوها في 4 والاخرى غنضربوها في ناقص 5. نديرو ابليكاسيون نيميريك. ابليكاسيون نيميريك تعطينا بانها كتساوي 15.17 الكترون فولت.